السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من مخالفات شيعية. ما زلنا نذكر مخالفات الشيعة، مخالفات إمامة الشيعة لكتاب الله تبارك وتعالى. ذكرنا أن يوجد آيات كثيرة تخالف إمامة الشيعة التي يخبرون بها، وذكرنا في الحلقة الماضية أيضا حول طعن الشيعة في الله تبارك وتعالى وطعن الشيعة في النبي صلى الله عليه وسلم، وأن مشروع الله سيدمر لولا هذه الإمامة. واليوم بعد أن عجز الشيعة عن الاتيان بآية محكمة أو حديث صحيح محكم يظهر لنا إمامة علي رضي الله عنه أنه الخليفة بعد النبي، إذا بهم يخرجون علينا ويطعنون في الحيوانات وفي الطيور وفي النباتات من أجل إمامة علي، بعد أن ذكرنا أن طعنوا في الله وفي رسوله وفي المسلمين وكفروا المسلمين من أجل هذه الإمامة. النهاردة إن شاء الله هنشوف طعن الشيعة في الحيوانات والنباتات والطيور. فعلى سبيل المثال مثلا في كتاب الأنوار النعمانية لنعمة الله الجزائري بيقولوا أن العصفور كان ناصبي. ماذا؟ العصفور كان ناصبي. فبتقول الرواية في كتاب الأنوار النعمانية المجلد الأول صفحة 292 يقول فإن العصفور يجب قتله لأنه يحب فلان وفلان، أي أبو بكر وعمر، وهو سني، العصفور سني، فينبغي قتله بكل وجه وإعدامه وأكله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. العصفور دوت ناصبي ويجب أنك تقتل أي عصفور تشوفه، يجب أنك تقتله لأنه ناصبي وكان بيحب بعض الصحابة، ويجب إعدام هذا العصفور. حتى أن هم قالوا أن العصفور كان في حجم النعامة، كان كبيرا في حجم النعامة، ولكنه عصى الله وتوقف عن ذكر الله أو أنكر ولاية علي رضي الله عنه، فصار من عصافور كبير إلى عصفور. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو أيضا لحسين الفهيد وهو يخبرنا بهذه القصة التافهة. هيا بنا نشاهد الفيديو سويا. أكبر من حجم النعامة واسمه فور، لكنه عصى الله، توقف عن ذكر الله أو تأخر عن الإقرار بالولاية، فقالوا مخلوقات الإنسان يقولون عصى فور عصى، صار جوية عصفور جوية. يعني أعتذر على ضحك هذا الطفل، ولكن أنا لم أرى التسجيل إلا بضحك هذا الطفل. يعني جزا الله خيرا من رفعه على اليوتيوب. وهذه محاضرة طويلة صراحة، وإن كانت المحاضرة عندي إن شاء الله. يعني العصفور كان في حجم النعامة وكان كبير، ولكنه أنكر ولاية علي رضي الله عنه فصار عصافور، من عصافور فصار عصفور، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يعني ده دين الشيعة. وذكرنا أيضا رواية نعمة الله الجزائري أيضا بيقول لنا بارك الله فيكم إن الذئب كان ناصبيا. الرواية أيضا في كتاب البحار المجلد 41 صفحة 238 روى القوم إن جبريل عليه السلام، يقولون إن جبرائيل عليه السلام خطب في الوحوش. جبريل اللي مكلف بالوحي على الأنبياء نزل بيخطب في الوحوش والحيوانات، خطب في الوحوش فقال يا معشر الوحوش إن الله عز وجل قد دعا محمد فأجابه، واستخلف على عباده من بعده علي بن أبي طالب وأمركم أن تبايعوه. ربنا بيبعت جبريل عياذا بالله للحيوانات يقول لهم إن ربنا استخلف محمد على عباده، وبعد موت محمد استخلف علي، وبيأمركم أيها الوحوش إنكم تبايعوا علي بن أبي طالب. فقالوا سمعنا وأطعنا ما خلى الذئب فإنه جحد. الذئب قال له لا يا جبرائيل، أنا لا أريد أن أؤمن بإمامة علي، لا أريد أن أنا أقول أن علي هو الخليفة، لا أريد أن أؤمن بإمامة علي. والرواية موجودة في كتاب اليقين وفي صفحة 156، وأيضا في كتاب البحار المجلد 41 صفحة 238. فاللي رفض هذا الذئب ان هو يؤمن بولاية علي. ايضا معانا البرص، يعني في رواية اللي هو الوزغ، في رواية ان احنا ان شاء الله في فيديو هنحاول نشوفه الان الاخوة في الكنترول اللي هيجهزوه لنا. بيقول ان قال جعفر بن محمد كان ابي قاعدا في الحجر ومعه رجل يحدثه، فاذا بوزغ يولول، برص قاعد يطلع لسانه. فالامام قال لهم انتوا عارفين البرص ده بيقول ان النواصب، يعني لازم اي شيعي يشوف العصفور يقتله، يشوف الذئب يقتله، يشوف البومة يقتلها. فالرواية عن أمير المؤمنين قال علي افتراء عليه طبعا، قال علي بن أبي طالب إن الله عرض ولايتي على الطيور، ربنا عرض الولاية بتاعتي على الطيور. أول من جحدها البوم جحد
هذه الولاية فلعنها الله تعالى من بين الطيور، فالبوم على طول ملعونة. يقول فأما البوم فلا تقدر أن تظهر بالنهار، لا تستطيع أن هي تظهر بالنهار لبغض الطيور لها. الطيور بتبغض هذه البومة لأنها ملعونة، لأنها ناصبية أنقرت ولاية علي رضي الله عنه، فمحدش يعرف يشوفها بالنهار. الرواية موجودة في كتاب المناقب المجلد الأول صفحة 141، وفي كتاب البحار، وفي كتاب الإقبال صفحة 464. أيضا من الحيوانات اللي هي نواصب معانا الظبي من النواصب أيضا في دين الشيعة. يعني الإمام الصادق عندهم قال أمر الصادق بشيء، فقال أمر الصادق الظبي بشيء، فقال الظبي برئت من ولايتكم أهل البيت إن لم أفعل. أنا برئت من ولايتكم أهل البيت، ولا أقول بولايتكم ولا أقول إنكم أئمة منصبين من الله. يعني عمل زينا إحنا أهل السنة، لم نقل إنهم أئمة منصبين من الله وهكذا، فأنكر الولاية فأصبح ناصبي أيضا. رواية موجودة في كتاب البصائر صفحة 100، وفي كتاب البحار المجلد 47 صفحة 86. أيضا معانا انتوا عارفين إيه تاني الناصبي يا أحبة بارك الله فيكم؟ البطيخ. إيه؟ نعم، في دين الشيعة في بطيخ ناصبي وبطيخ مش ناصبي. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا ونرى إيه هو البطيخ الناصبي في دين الشيعة. أبي طالب عرض الله على كل شيء، فجميع الموجودات عرضت عليها ولاية علي بن أبي طالب، حتى حديث البطيخ اللي تعرفونه موجود، أن البطيخ أيضا عرضت عليها ولاية أمير المؤمنين، فما استحلى منها دليل على قبول الولاية، وما كان منها طعمه غير جيد فهذا رافض للولاية، وهذا الحديث مشهور. طيب يعني هذا البطيخ كان نصيبي. وفي رواية ان سيدنا علي كان قاعد فواحد جاله بطيخة فمسك البطيخة كده وقسمها نصين، فبعد ما قسمها نصين جاي ياكل منها لقاها مرة، فقام واخذها رميها، فقنبر مولى علي رضي الله عنه قال له ما هذا يا أمير المؤمنين؟ قال إن هذه البطيخة من النواصب اللي عرض عليها الولاية بتاعتنا ورفضت ان هي تؤمن بالولاية بتاعتنا، فهذا البطيخ ناصبي. ايضا عندهم الجرجير ناصبي، يعني هم مش عارف ما يعرفوش ان مصر عايشة على الجرجير. بيقولوا الهندباء لنا والجرجير لبني أمية، وكأني أنظر إلى منبته في النار، يعني اتزرع الجرجير في النار. فعند الشيعة أيضا الجرجير ناصبي، واللي يأكل الجرجير يبقى من النواصب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. في دين الشيعة أيضا موجود عندنا ان المية كمان في المياه مياه ناصبية، نصبت العداء لعلي وآل البيت، ومياه ليست ناصبية. فالرواية في كتاب الكافي، في هذا الكتاب في كتاب الكافي المجلد 6 صفحة 386، وفي كتاب البحار المجلد 43 صفحة 320 قال علي روى عن الحسن والحسين رضي الله عنهما قال إن الله عز وجل عرض ولايتنا على المياه. ربنا عرض الحسن والحسين بيقولوا هذا افتراء عليهم ان ربنا عرض الولاية بتاعتنا على المية، فما قبل ولايتنا عذب وطاب. اللي آمن بولايتنا وقال ان احنا اولياء وان احنا ائمة منصبين من الله عذب وطاب، زي مثل الانهار وكده. وما جحد ولايتنا جعله الله مرا وملحا ملحا أجاجا. فترى البحار والمحيطات كل شيء ميته ملحة، ده في دين الشيعة ناصبي، يكره ويبغض آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي حاجة طعمها مالح يبقى ده في دين الشيعة ناصبي. فهذا طعن الشيعة في الحيوانات. عندنا دلوقتي العصفور ناصبي، البطيخ والجرجير وبعض الأطعمة فيها نواصب، البرص ناصبي، الذئب ناصبي، الظبي ناصبي، البومة ناصبية، حتى إن لم يسلم أيضا منهم الأنبياء. فإذا بهم كما جاءت الرواية في كتاب البحار إن الله تبارك وتعالى لم يبتلي، إن نبي الله أيوب لم يبتلى، لم ينزل الله تبارك وتعالى عليه البلاء إلا لإنكاره ولاية علي بن أبي طالب. نزل المرض على سيدنا أيوب لأنه أنكر ولاية علي بن أبي طالب. وأيضا جاءت الرواية في البحار وفي الأمال على ما أتذكر قالت إن سيدنا إبراهيم عليه السلام لم يلقى في النار، ربنا سبحانه وتعالى ما ألقاهوش في النار إلا أو تركه يلقى في النار إلا لإنكاره ولاية علي بن أبي طالب. فلو إن إبراهيم لم ينكر علي بن أبي طالب لم يلقى في النار. حتى أنهم قالوا أيضا في كتاب البحار إن نبي الله يونس
لم يلقى في الجب إلا لإنكاره ولاية علي بن أبي طالب، مع إن يونس كان صغيرا، حتى قالوا إن يونس لم يبتلعه الحوت أو لم يبتلعه الحوت إلا لإنكاره ولاية علي بن أبي طالب، فأنكر عليه ولاية علي بن أبي طالب حتى أنه قال في بطن الحوت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ومن المقرين بولاية علي بن أبي طالب، فأخرجه الله من بطن الحوت. ممكن شيء يقول لي أنا لا أصدق هذا الكلام، بس ده كلام معمميك كما سمعت الآن وكلام كتبك. فأنت ده دين كان في حوادث كل شوية الدين يتجدد حتى وصل إلى ما ترى الآن. فأنت ليس أمامك إلا خيار واحد، إنك أنت تنكر وتترك هذا الدين وتدخل في رحاب نور أهل السنة والجماعة. إذا كان الأنبياء لم يبتلوا إلا لإنكار ولاية علي بن أبي طالب، حتى الرواية في كتاب البحار وفي كتاب المناقب إن آدم وحواء لم يخرج آدم من النار من الجنة أقصد أعتذر، وحواء أيضا إلا لأن حواء نظرت إلى فاطمة بعين الحسد، ونظر آدم إلى الآئمة بعين الحسد وتمنى منزلتهم في الجنة، فالله سبحانه وتعالى أخرجه من الجنة. ولأنه أيضا في البحار أنكر ولاية علي بن أبي طالب. سيدنا آدم أول ما أنكر ولاية علي بن أبي طالب ربنا أخرجه من الجنة، وأخرج حواء من الجنة علشان فاطمة. فده دين قام على أسس، وهذا موجود في الكتب. يعني نحن لا نأتي بهذا الكلام من عندنا، ولكن ده موجود في كتب الشيعة. فليس أمام الشيعي الآن الذي يشاهدني إلا أنه يتوب ويترك هذا الدين الذي والله لو إنسان عاقل لا يصدق هذه الأشياء، بل عليه أن ينكر هذه الأشياء وينكر هذا الدين الذي قام على أسس لا تبنى على كتاب الله تبارك وتعالى. وأقول لكم انتظرونا في الحلقة القادمة ونحن نثبت لكم أيضا مخالفات الشيعة لكتاب الله تبارك وتعالى. اللهم اهد عوام الشيعة وخذ بأيديهم إلى نور مذهب أهل السنة والجماعة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وإلى حلقة جديدة من مخالفات شيعية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.